السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هي أعراض المرارة وعلاجها؟ المرارة هي عبارة عن كيس طولي الشكل، شكله يشبه نبات الكمثرى، يقع تحت الكبد ويخزن العصارة الصفراوية التي ينتجها الكبد، والتي تعتبر ضرورية في عملية هضم الدهون في الجسم. ويبلغ طول المرارة ما بين 7 و10 سنتي، أما عرضها فيتراوح بين 2 و3 سنتي، وتستطيع استيعاب حوالي 50 مليلتر من العصارة الصفراوية. وللمرارة 3 أجزاء رئيسية: القعر والجسم والرقبة، وتمتد لتصل بالقناة المرارية التي يبلغ طولها بين 3 و4 سنتي، وتحمل العصارة الصفراوية إلى القناة الصفراوية المشتركة. فقبل تناول الوجبات تكون المرارة مليئة بالعصارة الصفراوية، أما بعد الوجبات تكون فارغة ومنبسطة الشكل. واستجابة للعديد من الإرسالات داخل الجسم تصرف المرارة العصارة الصفراوية المخزنة داخلها إلى القناة المرارية، ومن ثم إلى القناة الصفراوية المشتركة، بعدها إلى الاثنى عشر، لتعمل هناك على إذابة الدهون وهضمها بشكل سليم. وتعتبر عملية إزالة المرارة جراحيا من أشهر العمليات الجراحية، ولا تسبب أي مشاكل في الهضم أو مضاعفات صحية عند الأشخاص الأصحاء، عدا عند ازدياد تعرضهم للإصابة بالإسهال وباختلال هضم الدهون. الأمراض التي تصيب المرارة والأعراض المصاحبة لها: تنتج معظم أمراض المرارة من تهيج بطانتها فيما يعرف بالتهاب المرارة، وينشأ هذا الالتهاب عادة من وجود حصى تغلق القنوات المرارية، وتؤدي بذلك إلى تجمع المادة الصفراء في المرارة. وتتشكل حصى المرارة عندما تعمل المواد المكونة للعصارة الصفراوية مثل الكوليسترول والأملاح الصفراوية والكالسيوم على تكوين جسيمات صلبة، تتراوح أحجامها بين صغير كحجم حبة الرمل وكبير قد يصل إلى حجم كرة الجولف. كما قد تتشكل عند حدوث اضطراب في المرارة يمنعها من إفراز محتواها من العصارة الصفراوية بشكل كامل. وهناك العديد من العوامل التي قد تزيد من فرص الإصابة بحصى المرارة، كالسمنة، تناول الوجبات الغنية بالدهون بكثرة والمعاناة من داء السكري، تناول الأدوية المحتوية على الاستروجين وغيرها. أما أبرز الأمراض التي قد تصيب المرارة فهي كالآتي: التهاب المرارة، وهو أكثر أمراض المرارة شيوعا، وله نوعان: حاد ومزمن. أما النوع الحاد فينتج عادة من حصى المرارة، كما قد ينشأ نتيجة لوجود أورام أو حالات مرضية أخرى، ويعاني المصاب به من آلام في الجزء العلوي الأيمن أو الأوسط من البطن، ويبدأ هذا الألم عادة بعد تناول الطعام، وقد تتفاوت شدته بالإضافة إلى احتمالية شعور المريض بالألم في الكتف الأيمن. وقد يصاحبه أيضا ارتفاع درجة حرارة الجسم والشعور بالغثيان والاستفراغ، وكذلك اصفرار العين والجلد، بالإضافة إلى اختلاف لون البراز. والنوع المزمن منه يحدث بعد المعاناة من نوبات متكررة من الالتهاب الحاد، إذ تتقلص المرارة نتيجة لذلك وتضعف، وعندها قدرتها على تخزين وإطلاق العصارة الصفراوية. أمراض المرارة الغير مرتبطة بالحصى تنتج من مشاكل أخرى، كوجود اختلالات في عضلات المرارة أو في الصمامات الموجودة عند نهاية القنوات، ويعاني المريض فيها من الآلام مشابهة لآلام التهاب المرارة، وتأتي عادة بعد تناول الطعام خصوصا الغني بالدهون. كما قد يصاحبها الشعور بالانتفاخ وكثرة غازات البطن والمعاناة من الغثيان والاستفراغ، وقد يصبح براز المريض خفيفا. التهاب القنوات الصفراوية التصلبي، ويحصل في هذا المرض
تهيج القنوات الصفراوية يتبعه تكون عدة ندوب فيها وبالتالي تدميرها، ولا يعرف حتى الآن السبب الكامن وراء الإصابة بهذا المرض. غرغرينة المرارة، ويحصل ذلك عند توقف المرارة عن القيام بعملها، وذلك نتيجة لقلة إمدادها بالدم، وينتج من العديد من الحالات المرضية كإصابة المرارة بالعدوى أو بتعرضها لجرح أو بعد الخضوع لعملية جراحية، أو مع المعاناة من داء السكري أو من أمراض الدم وجهاز الدوران. ويصاحبها العديد من الأعراض كالشعور بالألم في الجهة اليمنى من البطن، وارتفاع درجة حرارة الجسم، والغثيان والاستفراغ والانتفاخ وكثرة غازات البطن، وانخفاض ضغط الدم وفقدان القدرة على التركيز. الإصابة بالأورام سواء كانت حميدة أو خبيثة. أما الأورام الخبيثة فهي نادرة الحدوث، وتصاحبها أعراض مشابهة لأعراض التهاب المرارة. والأورام الحميدة عادة ما تكون صغيرة الحجم ولا تسبب أي أعراض تذكر. علاج أمراض المرارة. تعتبر حصى المرارة والالتهاب الناتج عنها أكثر أمراض المرارة شيوعاً، ولها العديد من طرق العلاج، ويعتمد اختيار الطريقة على عدة عوامل كعمر المريض وحالته الصحية وتكرار الشعور بالألم وشدته، وإذا ما صاحبها أعراض أخرى، بالإضافة إلى وجود مضاعفات ناتجة عنها. ويعمل الأطباء عادة على إزالة المرارة إما عن طريق عملية جراحية، وإما باستخدام أداة تسمى بالمنظار، التي تستخدم بشكل أكبر حاليا لقلة المضاعفات الناتجة عنها، ولاعتمادها فقط على صنع ثقوب صغيرة في البطن. وثبت نجاح هذه العملية أيضا لعلاج الأورام الخبيثة والحميدة في المرارة. أما إذا كانت الحصى في القناة الصفراوية المشتركة، فقد يجري الأطباء ما يسمى بالإيربسب، وهي عملية تنظير تقوم على إدخال أنبوب من الفم حتى يصل إلى مكان التقاء القناة الصفراوية بال12، فبالإضافة إلى دورها في تشخيص سبب المرض ومكان الحصوة، قد تنجح في الكثير من الحالات في شفاء الأعراض الناتجة عن الحصوة، إلى أنها لا تزيلها بشكل كامل. وهناك أيضا العديد من الأدوية التي تذوب حصى المرارة، مثل دواء أورسوديكسيكول أسيد الذي يستطيع إذابة الحصى صغيرة الحجم، وينجح في ذلك في 40% من الحالات. وكذلك دواء ميثيل تيريبتول إيثير الذي يحقن مباشرة في المرارة، وقد يلجأ بعض الأطباء إلى إجراء عملية لتفتيت الحصى باستخدام الأمواج الصوتية، إلا أن استخدامها قل وبشكل كبير في السنوات الأخيرة. دمتم بصحة وعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.